السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هجهز معاكم كيك اسفنجي، كيكة رائعة 5 طبقات بفصل البياض عن الصفار من غير محسن ومن غير دقيق سبونش جاهز. طريقة سهلة وكمان خطوات سهلة جدا، بس لازم نلتزم بيها عشان نوصل للنتيجة الروعة اللي احنا شايفينها قدامنا دي. تعالوا نعمل مع بعض الكيك. أول حاجة عندي 8 بيضات بحرارة المطبخ، ولازم يكون بحرارة المطبخ. بفصل الصفار عن البياض، ودي طريقتها سهلة جدا. بتقسمي البيضة النصين أو القشرة النصين، وبتنقلي الصفار عن البياض باتجاه مرة على اليمين ومرة على الشمال لحد ما تتخلصي من البياض تماما. وفي الوعاء اللي هتنزلي فيه البياض لازم يكون ناشف كويس جدا، مفيهوش ولا نقطة مية. ولازم نحافظ على الخطوات دي جدا جدا. زي ما انتوا شايفين فصلت الصفار عن البياض ال8 بيضات بنفس الطريقة. البياض في الوعاء اللي انا هضربه فيه لازم يكون ناشف، وكمان الصفار هنقله في طبق تاني عشان كل واحد هضربه لوحده دلوقتي مع بعض. وخطوة فصل الصفار عن البياض أسهل ما يمكن، وما تصعبهاش على نفسك. لازم يكون الوعاء ناشف ونحافظ على الخطوة دي. بعد كده عندي هنا هحط على البياض نفس اللي هحطه على الصفار، هحط رشة ملح على البياض وكمان رشة ملح على الصفار. وكمان هضيف الفانيلا على البياض، نص معلقة صغيرة وكمان نص معلقة صغيرة على الصفار. وكمان هحط معلقة صغيرة من الخل على الصفار دلوقتي. وطبعا كل المكونات هسيبها في صندوق الوصف، وانا هنا بس بشرح لكم ازاي التكنيك اللي احنا هنشتغل بيه. حطيت معلقة خل على الصفار، وهنا بقى هبتدي اضرب البياض في العجان. وهتشوفوه دلوقتي لازم اضرب ضربة حلوة كده الاول بالمضرب السلك بتاع العجان. وهضربه لحد ما يطلع رغوة كده كويسة، وبعد كده هضيف عليه السكر، وهقول لكم مقدار السكر ايه دلوقتي. وانا بضرب البياض على جنب في العجان هضرب عندي بالمضرب الكهرباء العادي كوباية من السكر البودرة هنزلها على الصفار، ونفس الكوباية هجهزها علشان احطها على البياض. يعني معايا مقدار كوبايتين من السكر البودر. ما عنديش سكر بودر ومحتاجة استعمل سكر حبيبات، ممكن تستعملي كوباية ونص، لان عارفين مقدار السكر البودر بيكون اخف شوية من السكر الحبيبات. السكر الحبيبات بيكون تقيل. هنستعمل بس كوباية ونص لو استعملنا سكر حبيبات. ولازم ننزل بيه تدريجي على البياض، ما بننزلش بيه مرة واحدة. ونفس الخطوة هعملها مع السكر البودر، هنزل بيه تدريجي. هنا بضرب الصفار مع كوباية السكر البودر لحد ما يبقى قوامه لونه فاتح كده ويبقى كريمي شوية. بعد كده هضيف المكونات الباقية عندي. بس دلوقتي هضيف على البياض لانه عمل رغوة معايا وانضرب كويس في العجان زي ما انتوا شايفين. ههدي السرعة الاول وهبتدي انزل بالسكر البودرة معلقة معلقة. طيب لو سكر حبيبات برضو هننزل بيه واحدة واحدة لحد ما يختفي تماما معايا. وفي ساعتها بقى هزود السرعة العجان بتاعي علشان عايزة قوام البيض مع السكر، او بياض البيض مع السكر يديني مارينج يكون متماسك ولونه ابيض وزاد او تضاعف معايا حجمه. وعندي هنا البياض بينضرب في العجان، هرجع تاني للصفار البيض مع السكر اللي انا حطيته مع بعضه. وهرجع اضرب تاني لحد ما يبقى القوام قلتلكوا فاتح، ولازم يكون متضاعف معايا كده ويتقل شوية. عندي هنا بقى نص كوباية من الحليب السائل، وكمان نص كوباية من الزيت. هضيفهم على صفار البيض بالسكر اللي انا ضربته دلوقتي. وده مقدار مظبوط جدا جدا، والكيكة ناجحة وممتازة. اكتر من مرة جربتها. انتوا شفتوا معايا في اول الفيديو حجم او ارتفاع الكيك كان عامل ازاي. وكمان طعمها رائع بجد، انجح كيكة ممكن تجربيها من غير محسن وكمان من غير دقيق سبونج. بعد ما ضفت الحليب والزيت برجع اضرب تاني كويس جدا. وخلاص انا هنا هوقف ضرب وهبتدي اضيف عندي المواد الجافة. بس عايزة اوريكم ان العجان القوام البياض مع السكر بقى عامل ازاي. شايفين ما شاء الله ارتفع معايا وقوامه مظبوط جدا. بس انا هسيبه على جنب دلوقتي لحد ما ابتدي احط المكونات بتاعتي على صفار البيض. انا عندي هنا كوبايتين ونص من الدقيق، دقيق العادي جدا بتاع الكيك او الدقيق اللي احنا بنستعمله. بس ما يكونش دقيق له عرق، بس لازم يكون دقيق جودته كويسة وانتي بتستعمليه دايما في الكيك، مش محسن، ده دقيق عادي جدا. حطيت عليهم معلقتين من النشا،
والدقيق بانزل بيه طبعًا نخلته كذا مرّة ولازم أرجع أنخله تاني وأنا باحطه على صفار البيض بالخليط اللي أنا حطيته عليه اللي هو الزيت والحليب، وبانخل وابتدي أضرب بالمضرب، وهاوقّف دلوقتي برضه استعمال المضرب، ممكن تستعملي إيدِك في الخطوة دي، المضرب السلك العادي، وهاضربه لحد ما يختفي معايا، هارجع أحط المقدار التاني، وتدريجيًا لحد ما باخلّص مقدار الدقيق كلّه، ولازم نتّبع الخطوات دي يا جماعة علشان نوصل للهوا اللي هندخّله في الكيك اللي هيدّيها لي إسفنجية في النهائي. هنا ضِفت شوية وهارجع أضيف باقي مقدار الدقيق معايا وتدريجيًا، وانخليه علشان تدخّلي الهوا كويس جدًا جواها. أنا هنا بقى هابتدي أحط البيكنج باودر، أنا حطيت معلقتين النشا وأنا بانخل أول مقدار، هنا هابتدي أحط البيكنج باودر، عندي بيكنج باودر معلقة كبيرة من البيكنج باودر. مقدار الكيك ما شاء الله ادّاني 5 طبقات، كيكة ناجحة جدًا، واستعملتها في صينية مقاس 22 ممكن تستعمليها في 24 النتيجة روعة، وهتدّي لِك برضه طبقات مرتفعة تقدري تعملي بيها أحلى كيك، وهتزينيها وهتطلع معاكِ ممتازة. أنا هنا استغنيت عن المضرب الكهربائي خلاص مش محتاجاه، هابتدي أخلط بالspatula العادي، وأنا بس البولة عندي كانت ضيّقة شوية مش عارفة أتحرّك فيها، أنا هنا خلاص خلطت الخليط بتاعي الدقيق مع باقي المكونات الصفار البيض. هنا هابتدي أستعمل بقى المارينج أو بياض البيض، باخد مقدار بسيط وابتدي أحط على الكيك أو الدقيق مع صفار البيض وأقلب بشكل دوران بالشكل ده. سامحوني بس إن البولة كانت ضيّقة شوية، ولكن دلوقتي هاخلطهم كلّهم على العجان على البياض نفسه، وبرضه لازم أحافظ على الخطوة دي، أنا مسرّعة الفيديو لكن هو واحدة، واحدة تقلّبي من تحت لفوق لحد ما يختفي معاكِ الخليط بتاعِك كلّه. طبعًا الفرن بتاعِك لازم تكوني مشغّلاه على درجة حرارة 180 عشان يسخن معانا ويكون جاهز، والصينية بتاعتنا حطينا فيها ورقة زبدة من القاع وكمان من الجوانب، ارتفاع بس ورقة الزبدة علشان الكيكة هترتفع معايا أكتر من مقدار الصينية، وبانزل بالخليط. شايفين قوام الخليط عامل إزاي؟ كريمي شبه الدقيق السبونج لمّا بنضربه بيدّينا نفس النتيجة الكريمي دي، فهو كده فيه هوا ممتاز وهيدّيني نتيجة ناجحة جدًا. هادخّله على الرف اللي في النُص على درجة حرارة 180 هيقعد معايا ساعة، وبعد ساعة هاختبر الكيك، وبعد كده هاسيبه في الفرن بعد ما أطفي النار، وبعد 10 دقايق أو ربع ساعة لمّا يهدى معايا هاطلّعه من الفرن. عملت معاكم قبل كده كيك الإسفنجي بدقيق الإسبونج الجاهز، وكمان عملته معاكم المُحسِّن الجل، وإن شاء الله هارجع أصوّر لكم فيديو مخصص بس للكيك الإسفنجي بمُحسِّن الجل، علشان يبقى عندكم كل طُرق الكيك اللي هتحبي تستعمليها أو المتوفر عندِك تقدري تنفّذيه. شايفين باحدد هنا من الجوانب بعد الكيكة طبعًا ما بردت تمامًا وتاني يوم استعملتها، أنا باحب أجهّز الكيكة قبلها بيوم علشان تكون متماسكة معايا، ولمّا آجي أقطّعها ما تفرولش معايا، وأنا باقطّع الكيك باقطّعه بالسكينة رانش، وبعدين بامشي دوران حوالين الكيك علشان أحدد مقاس القطعة اللي أنا هاشيلها. شايفين كيكة فيها فراغات حلوة إزاي وطرية وما شاء الله تحفة، وإن شاء الله هتنجح معاكِ. جرّبيها بطريقة فصل البياض عن الصفار، نتيجة ممتازة وناجحة جدًا، إن شاء الله هتجرّبوها هتطلع ممتازة معاكم. لو عجبِك الفيديو ما تنسيش تحطّي لايك وكمان تقولي رأيِك في الكومنتات، شيّري الفيديو على أوسع النطاق علشان الكل يستفاد من طريقة الكيك الإسفنجي بفصل البياض عن الصفار، واشتركي في قناتي وفعّلي زر الجرس، أطيب الوصفات مع نوب. أسيبكم في رعاية الله وانتظروني في فيديوهات جديدة، باي باي.